عليكم ورحمة الله. معكم السانديك الصبراوي حنان، طريق الخير 14، مدينة أكادير. اليوم عشنا واحد المعاناة وعشنا واحد الرعب، عشنا واحد الخلعة ما عمرنا في حياتنا كنا كنتوقعوها. اليوم مع الصباح كنوضوا كلنا مذعورين، تخيلوا معايا بحال كنا معمرين المكانة، يعني كلشي ماشي شي واحد دق على الاخر، يعني الزنقة بين حنايا مرعوبين، راه الديور مشاو بينا وجاو. هادشي جاب الله الزلزال ضرب في ثانية ولا جوج ثواني، راه والله العظيم كون ضرب 5 دقائق كون مشينا كاملين. تخيلوا معايا بنادم في غرق النعاس وكينوض مذعور، هادشي راه ماشي معقول. الا كنا ديما تنقولها وديما تناشد الناس المسؤوله، تنقول لهم الا حنا مشينا حتى طحنا وطاحوا بينا الديور ما تجوش تقلبوا علينا، ما تهزوناش، ما تهزوناش، ما سمحنا لكم لا هزيتونا من تحت الانقاض. هادشي راه ماشي معقول. واش هاد الناس هادو ما عندهمش الضمير؟ واليوم ها هو الزلزال ضرب بجوج ثواني ومشى في حالاته. وشنو كان كاع غادي يوقع منين نكون وصلنا 5 ديال الدقائق؟ كون حنا ميتين. وهذا الشيء حنا كناشدوا الناس باش يتدخلوا ويديروا الناس فتحوا لنا هذاك الوالدين. هذا الشيء راه ماشي معقول. واش عمركم تشوفوا الطبلة عندنا كتفرتت ب fourchette؟ واش هاد الناس المسؤولة عباد الله، راه حتى واحد ما تحرك لينا، راه حتى واحد ما عبرنا، راه حتى واحد ما سول فينا. اللهم ان هذا لمنكر، راه اللهم ان هذا لمنكر. جا مانتنا خرجنا مسائل ديالنا معولين ما غندخلوش لهاد الديور، خرجنا الخيمات ديالنا ها هما هبطناهم، كلشي هبط الخيمة ديالو على هي اللي ما فيهاش البني. وراه ماشي معقول هادشي، راه حسينا به انا حنا ديك الزلزال اللي الناس يقدروا شي وحدين كاع ما حسوا به، حنا راه حسينا به، راه العمارات مشاو وجاو، راه تحركوا ماشي ما تحركوش. فيقنا من النعاس اخويا، راه فيقنا من النعاس. تخيل معايا بنادم في غرق النعاس، راه هي السق القسم هذيك راه 55 دقيقة ولا 55 دقيقة الناس ناعسين حتى كلشي ناض. ملي خرجنا كلشي عمرات الدنيا هنايا، راه les vidéos عندك، كلشي الدنيا هنا عمرات عباد الله. خرجنا حنا ولادنا مانطا، خرجنا كنتجاراو مشينا للخلا، قلت لك يلاه داخلين لديورنا عاد دابا حيت خفنا. قال لك يقدر من بعد ساعتين يعاود يضرب، يقدر يضرب من بعد 4 سوايع. ولادنا ما صيفطناهمش للمدرسه. هادشي راه ماشي حل هذا اللي دارنا هاد الناس، راه حتى واحد ما تسوق لينا خويا. واش حنا حبر على ورق ولا خضرة فوق طعام؟ هادشي راه ماشي معقول، هادشي راه حشومه وعيب وعار. راه تنقولوا لكم الا مشاو تطاحوا علينا راه اكادير مهدد بالزلازل، ولا مشاو تطاحوا علينا الديور ما تجروناش، ما سمحنا لكم الا هزيتونا من تحت الانقاض، نقدونا قبل ما نكونوا تحت الانقاض. اما الا كنا غنكونوا تحت الانقاض عاد تجيو تهزونا راه ماشي معقول. راه صافي، راه اخر حاجة عندنا هما هادو، راه غنديروا اعتصامات امام مقر الشركة اللي خدينا عندها حيت حنا ما ساخينش بروحنا. راه ماشي معقول هذا الشيء، راه ماشي. اللهم انا هذا لمنكر. تناشدوا من هذا المنبر صاحب الجلاله نصره الله، الله يجازيك بخير سيدنا، الله يجازيك بخير والله يعطيك صحيحتك. الا ما تدخلوا شوف هاد الناس هادو اشنو دايرين لينا، شوف هاد الناس كيفاش معديين علينا، هاد الناس هادو ما مسوقينش لينا. حنا عطينا رزقنا، عطينا فلوسنا، عطينا عمرنا، واش حنا شرينا الموت؟ حنا راه شرينا الحياة. هادشي راه ماشي معقول. غدا ولا بعد غدا يجي يقول لي قضاء الله وقدره. ايه قضاء الله وقدره، ولكن نتوما كان عندكم فيه واحد النصيب. ملي بان لنا الديور مغشوشين اش كنتسناو مازال؟ هذا زلزال ضرب في ثانية ولا جوج ثواني عباد الله، راه حطمنا، راه حطمنا، راه الناس دخلوا في اكتئاب، راه العيالات مرضوا، راه حشومه عليكم هادشي الشعب. وراه حنا مغاربة، راه حنا مواطنين مغاربة، راه حنا ماشي جينا من شي جيحه. المغاربة حسوا بنا، راه حنا مسلمين. فين هي التاسلاميت هذه؟ فين هي التاسلاميت اللي عندكم؟ الا كنا تنموتوا بلا ما تجيو عندنا راه ماشي معقول هادشي. اللهم انا هذا منكر. راه كلشي عباد الله تخافوا مرضوا، واه حشومه. وتخيلوا معايا كلشي ناض في دقه وحده، ولينا كنعسون ما ناعسينش، ناعسين على اعصابنا. راه هذا هو المرض، هذا هو الاكتئاب، هذا هو ال tension. راه حشومه عليكم، لحد الساعة ديالنا باقي ما دخلناش مهزين.